بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. मज़मून रसूल का मनसब मतलब ए रसूल आपकी रिसालत के मनसब का तकाज़ा यही है कि रब की तरफ से जो कुछ नाजिल किया गया है आप उसको बंदगाने खुदा तक
بلا کسی خوف کے بلا کم و کاست پہنچا دے۔ اللہ آپ کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ یہ اہل کتاب اب توریت اور انجیل کی اصل تعلیمات پر قائم نہیں ہیں۔ اگر قائم رہتے تو قرآنی ہدایات کو فوراً تسلیم کر لیتے۔ بنی اسرائیل کی یہ عادت رہی ہے کہ جب کوئی رسول ان کی خواہشات نفس کے خلاف کچھ احکام لے کر آیا تو اس کو جھٹلا دیا، اور عیسائیوں نے مسیح ابن مریم ہی کو اللہ کہہ دیا، حالانکہ مسیح نے تو کہا تھا صرف اللہ ہی کی بندگی کرو، وہی میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی۔ ان لوگوں نے پھر بھی کفر کیا۔ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہ تھے بلکہ اللہ کے رسول تھے، اور ان کی والدہ مریم اللہ کی نیک بندی تھی۔ اہل کتاب اپنے دین میں غلو کر کے راہ راست سے بھٹک گئے ہیں۔